السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مرحبا بكم في قناتي، نتمنى ان شاء الله تكونوا بصحة جيدة. اليوم ان شاء الله غندير معكم واحد السوفلي ديال الفرماج، كيجي هائل وخفيف، يعني وجبة عشاء خفيفة. وغنديرو بواحد الطريقة شوية مختلفة. غادي ندير معاه واحد لا بيشاميل بالبروكولي. البيشاميل نسمع بالبروكولي كتجي يعني نسمع غزاله. وهاد البيشاميل تقدروا ديروا بها اي حاجه، يعني ديروها في لي غراتان ديالكم ديال المكرون او لا يعني في لي لازان. كتجي من السما بالبروكولي، كتجي غزاله. نتمنى ان شاء الله تعجبكم الوصفه. Bonjour à tous, bienvenue sur ma chaîne. Aujourd'hui, je vais faire avec vous le soufflé au fromage avec une béchamel au brocoli. On passe tout de suite aux ingrédients. بالنسبه لهاد السوفلي البنات غادي نحتاج البيشاميل ديالي، غادي نحتاج ليها 80 غرام ديال الزبده، عندي 2 معالق كبار ديال الطحين، وغادي نحتاج 400 مليلتر ديال الحليب، عندي الفلفل الاسود والملح والجوزه، وعندي هنايا البروكولي باش غادي نسم هاد لا بيشاميل. وبيان سور السوفلي ديالنا غادي نحتاجو ليه الفرماج يعني هكا مفروم، و4 ديال البيضات. Donc pour faire ce soufflé de fromage, j'ai besoin pour la béchamel de 80 g de beurre, 2 cuillères à soupe de farine, j'ai besoin de 400 ml de lait, de la muscade, du sel, du poivre et bien sûr du brocoli. Le brocoli البنات سلقته في الماء 5 دقائق الماء بالملح. Donc j'ai besoin d'un petit peu de brocoli pour ma béchamel, et j'ai besoin bien sûr pour faire mon soufflé du fromage râpé et 4 œufs. اول شيء البنات غادي ناخذ الحليب اللي غندير به لا بيشاميل، غادي نديرو باش نطحنو مع البروكولي. دونك جو في ميكسي مون بروكولي افيك لو لي. بعد ما طحنا الحليب مع البروكولي ديالنا البنات غادي نصاوبو لا بيشاميل. دونك كنديرو الزبده ديالنا، غادي نخليوها تذوب. دونك جو في بريباري ما بيشاميل، جو مي لو بور. هاد البيشاميل ديال السوفلي ما خصهاش تجينا جاريه، خصها تجي شويه قاصحه باش كينجح لينا السوفلي ديالنا. بعد ما ذوبنا الزبده كنديرو الطحين. دونك جو راجوت ما فارين، نخليو الفرينه ديالتنا باش كنطيبوها شويه مع الزبده قبل ما كنزيدو الحليب البنات. هذه يعني ضروريه هاد المرحله، ما تزيدوش الحليب دغيا. Donc pour la béchamel, un conseil, il faut toujours laisser la farine pour cuire avec un petit peu avec le beurre. خليو الطحين ديالنا يطيب شويه. بعد ما خلينا الطحين ديالنا البنات واحد 3 دقائق يغلي شويه هكذايا مع الزبده، كنزيدو الحليب ديالنا اللي طحناه مع البروكولي. هذه بيشاميل مختلفه شويه، غتجينا خضراء ولكن كتجي من السما بالبروكولي البنات، كتجي غزاله. نتمنى ان شاء الله تجربوها. هاد لا بيشاميل البنات بالبروكولي يعني كتصاوبوها ملي تبغيو ديروا الكراتان ديال المقارون ديالكم ولا الكراتان ديال البطاطس ولا يعني اي كراتان، كتجي شويه مختلفه وكتكون بيشاميل من السما. غادي نملحوا البيشاميل ديالنا. دونك جو في سالي، وغادي ندير الفلفل الاسود، وغادي ندير شويه ديال الجوزه. دونك جي سالي بوافري et je mets un petit peu de noix de muscade. Donc la béchamel pour les soufflés, il ne faut pas qu'il soit liquide, il faut qu'il soit épaisse pour bien réussir le soufflé. Donc كما قلت البنات البيشاميل ديالنا ما خصهاش تجينا جاريه.
غادي ندوق نشوف الملح. بسم الله. غادي نزيد غير شويه. عرفتوا البنات النكهه ديال البروكولي في هاد لا بيشاميل؟ نتمنى ان شاء الله تجربوا لي بيشاميل هكذا روعه. غنخليو البيشاميل ديالنا طيب ونرجعوا باش نكملوا الوصفه ديالنا. البنات البيشاميل ديالتنا هانتوما كتجي هكذايا يعني بهاد القوام هذا. هانتوما ما شاء الله ما فيهاش حبيبات نهائيا، ما تخافوش. هانتوما وكتجي ثقيله، دونك خصها تجي بهاد القوام هذا. دونك ما بيشاميل elle est prête. Je vais la mettre dans un récipient. غادي نديرها في هذا الاناء البنات. غادي نخليها تبرد. Donc je vais la laisser refroidir avant de rajouter mes jaune d'œuf. غنخلي لا بيشاميل ديالتي تبرد البنات ونعاودو نرجعو باش نكملو الوصفه. دابا البنات غادي نفرقوا الابيض ديالنا مع الصفر، لان السوفلي ضروري نطلعوا الابيض. Donc je vais séparer mes jaunes d'œufs avec le blanc que je vais monter au neige. دابا البنات غنطلعوا الابيض ديالنا ديال البيض، غنديروا فيه واحد شويه، نطلعوا بشويه د الملح. Donc on va monter notre blanc d'œuf. البنات بعد ما بردات لينا لا بيشاميل غادي نزيدو دوك 4 ديال الاصفر د البيض اللي حيدنا. دونك جو راجوت لو بلون دوف وكنزيدو الفرماج. نخلطو مزيان. ودابا البنات غادي نزيدو الابيض د البيض ديالنا اللي طلعناه. ما خصناش نهرسو هذاك البيض البنات. Donc je rajoute le blanc d'œuf, il faut pas le casser. البنات دابا غادي نديرو السوفلي ديالنا في لي غامكان. هاد درتهم فيها غنديرو في هاد الغامكان هادو. بسم الله. اللي دهنتهم بالزبده ودرت لهم شويه ديال الطحين. قادوه. هاد اللاطه البنات كتكونوا ملي كتكونوا كتسخنوا الفران كديروا اللاطه في الفران باش كتحطوا لي غامكا في اللاطه سخونه. هذا واحد السر ديال السوفلي باش كيطلع لينا دغيا. هذا شويه عمرتو البنات الاولاني، هذا ما غاديش نعمرو بزاف لان السوفلي مازال غيطلع.
نحاولوا ندوزو الصباع ديالنا. Donc je vais finir de remplir mes ramequins. Le four il est allumé à 180 degrés. Je vais les laisser cuire pendant 25 minutes. Ça dépend des fours, hein, 25 minutes, 30 minutes. غادي نشعل الفران على 180 درجة البنات. غنخليه يطيب بواحد 25 حتى 30 دقيقة على حساب الفران البنات. حتى كتشوفوا المهم السفل ديالنا طاب. دونك البنات غادي ندخل السوفلي ديالي 25 30 دقيقه ل 180 درجه، ونعاودو نرجعو باش تشوفوا كيفاش كتجي الوصفه ديال السوفلي ديال الفرماج بالبيشاميل ديال البروكولي. نقول لكم ا توتالور. لي سوفلي ديالنا البنات كيجيو هكذايا، هانتوما كتشوفوا ديال بلا بيشاميل بروكولي. نتمنى ان شاء الله تكون عجبتكم الوصفه ديال اليوم. في انتظار وصفه قادمه كنقول لكم الى اللقاء. وإلا عجبكم لا فيديو ما تنسوش تلايكيو. دونك notre soufflé au fromage et à la béchamel au brocoli ils sont prêts. Donc en attendant une autre recette sur ma chaîne, je vous dis à la prochaine et à bientôt.